بونجور أبويت، كيفكن؟ اليوم رح نعمل فاكتوريزي لهيدي الإكسبريسيون. نحنا قلنا الفاكتوريزي بيكون عندي فاكتور كومون، نيجي نحنا بنطلع في عنا بارانتيز عليه كري، فنحنا معودين إنه والله بنعيد هذا البارانتيز مرتين. طيب في حال كتبنا هذا البارانتيز مرتين، هون عندي 5x موان 4 وهون 2 بلس 3x، يعني حتى لو كتبت البارانتيز مرتين ما رح استفيد شي لأنه ما حيكون في بارانتيز مشترك. طيب بتطلع في جوا البارانتيز فاكتور كومون، عندي 5 و x و 4 يعني ما في فاكتور كومون، وعندي 2 و 3 و x يعني كمان ما في فاكتور كومون. لهيك بدي يعني أنا ما بيمشي الحال معي إني لاقي فاكتور كومون. نجي على الإيدنتيتي ريماركابل، ما أنا شكلها A2 moins 2AB plus B2 لطلع منها A plus B au carré، ولا شكلها A2 moins 2AB plus B2 بس في بقلبها 2 ترم، واحدة 5x moins 4 au carré واحدة 2 plus 3x au carré. يعني فيني أقول أنا إنه هي ممكن تزبط معي A2 moins B2. طيب في بيناتهم موان؟ تمام، فصار شكلها هيدي A au carré moins B au carré مع ال A égale 5x moins 4 وال B égale 2 plus 3x. يعني طلع هي شكلها A2 moins B2 avec A égale 5x moins 4 و B égale 2 plus 3x. طيب شو الفاكتوريز تبعيتها؟ A moins B فاكتور A plus B. هون الشغل مثل ما شغلين قبل، بس الفرق انه بدل ما تكون ال A رقم واحد حتكون بارانتيز، فأنا بطبق القاعدة بما انه عندي بارانتيز بفتح كروشيه. شو بقول؟ A مين هي ال A؟ 5x moins 4، خلوا لها البارانتيز، لكن بحط بارانتيز 5x moins 4 موان، بنقول هيدي الموان B مين ال B؟ 2x plus 2 plus 3x، واكيد بخلي لها البارانتيز. هيدي ال A moins B. هلا فاضل لي ال A plus B. ال A plus B كمان بفتح كروشيه جديدة، وهي ما حيضلوا الكروشيه حيروحوا. مين ال A؟ 5x moins 4 plus مين ال B؟ 2 plus 3x، لكن هيدي A plus B. لكن مذكر عنا A2 moins B2 الفاكتوريز تبعيتها A moins B فاكتور A plus B. A2 moins B2 الفاكتوريز تبعيتها A moins B فاكتور A plus B. هلا شو صار لازم أعمل؟ لازم شيل الكروشيه. تشيل الكروشيه لازم شيل البارانتيز اللي جوا. إيجال أول بارانتيز ما في بقلبها شي فبضلها مثل ما هي 5x moins 4. تاني بارانتيز في قبلها موان، فالموان بتضرب بالدو وبتضرب ب 3x moins 2 moins 3x وبسكر البارانتيز. هلا هيدا الكروشيه كمان بده يصير بارانتيز، أول وحدة ما في شي قبلها 5x moins 4 بالدال والبلس ما بتغير شي، لكن تاني بارانتيز كمان بينشال البارانتيز وبيضلوا نفسهم ذاتهم. حطيت كروشيه، ما لازم أحط كروشيه. إيجال هلا جوا البارانتيز شو في شي مشترك أو ترم سامبلابل 5x moins 3x، شو جوابها؟ 2x في بارانتيز. moins 4 moins 2 شو جوابها؟ moins 6. هلا برجع البارانتيز التاني 5x plus 3x 8x moins 4 plus 2 moins 2. الهدف الفاكتوريز يطلع معي أنا ترم بيناتهم كلياتهم فوا، فتطلعوا هيدا بارانتيز فوا بارانتيز تاني ما هيك؟ طيب هيدا على السريع ما زبطت معي فاكتور كومون، ما لقيت بارانتيز مشترك ولا لقيت رقم مشترك ولا لقيت حرف مشترك، فقلت في 2 ترم وفي بيناتهم موان وهن لهم او كاري، لكن ممكن تزبط A2 moins B2. ايه اكيد بتزبط A2 moins B2، بس الفرق ال A هي بارانتيز 5x moins 4 والB بارانتيز 2 plus 3x. طبق القاعدة، بدل ما افتح انا كالعاده بارانتيز بفتح كروشيه لانه الآ هي بارانتيز. وصلنا على هيدي النتيجه. اغلبكم بس يبعثوا لي الدوفوار عم يوصلوا على البارانتيز ما عم ينتبهوا اذا جوا البارانتيز في فاكتور كوما. جوا البارانتيز في فاكتور كوما ولا لا؟ بدنا نتاكد. نطلع هون عندي 2 واكس و6، الاكس ما في غيرها. طب بين ال2 وال6 في فاكتور كوما؟ ايه في 2. هيدي 2 اكس ما فيني افرطها، بس هيدي هي 2 فوا 2 عفوا 2 فوا 3. وتاني وحدة عندي 8x موان 2، الحرف منه منعاد بس الويت بقلبها 2 وهيدي 2، الويت هي 2 فوا 4 بينت فيها 2. فأنا شو بدي أعمل؟ من هون بدي أخذ هيدي 2 المشتركة ومن هون بدي أخذ هيدي 2 المشتركة. طيب فإذا أول وحدة أخذت منها 2 شو بيفضل منها؟ أول وحدة بيفضل منها x الموان بنقلها، السيس بيفضل منها 3.
طيب تاني وحدة ما كمان أخذت منها الدو، بكتب الدو هيدي فوق أول شي. الدو اللي حاخدها من هون كمان بكتبها هون فوا دو. شو فضل منها هيدي 4 وبرجع الإكس موان الدو ما فضل منها شي يعني هلا بضرب هدول 2 فوا 2 4 إكس موان 3 4 إكس موان. نرجع نتأكد من الجواب النهائي. الإكس والتروا ما في فاكتور كومان بيناتهم، الكاتر والإكس والأ ما في فاكتور كومان بيناتهم، لكن شغلي صح. تفهموا كتير منيح هيدا الطريقة لازم تعيدوا الفيديو كذا مرة، وإذا ضل أي سؤال بتسألوني على الخاص، وهلا حابعت لكم دفور.